أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظीम। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल कर दीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको आसानी से मिल सकें।